هادي عام داري تشفرات وهادشي بدل ليا دماغي. ديك النهار خرجت نتلاقى مع واحد الدري صاحبي، وباش جات الدار لقيتها كاملة مشتته. سرق ليا PC، كاميرا، ميكرو، اي حاجة اللي كانت عندها شي قيمة مشات. داو حتى واحد الحكيك فين كنت كنخبي ال passeport ديالي، ولكن غير بالزهر ديك النهار احتاجيتو وعكست نرجعو لبلاصتو. الحمد لله جسديا كنت لاباس، ولكن شي حاجة وقعت لي هنا. وليت كنعس من الطرقه تحت الفراش، درت الكاميرات وما بقيتش كنخرج من الدار بلا PC وال disque dur ديال الخدمه. وهادشي بقى حتى مورا ما تحولت في الدار الجديدة اللي في ال neuvième étage، ومشي حيت كنخاف من سبيدر مان يخرج من الشرجم. من ديك النهار l'amygdala ديالي اللي هو مركز الخوف في الدماغ ولات كدير connexion قوية مع اي اشارة اللي كتفكر هذاك الشيء اللي وقع، وفوق ما كتشوفهم كتضرب الجرس ديال الخطر. الحمد لله في le cas ديالي هذا الخوف بدا كيخف بشوية مع الوقت، ولكن بعد مرات الخوف وال trauma يمكن لهم يحكموا حياتك، وهنا فين les thérapies مع اخصائيين الصحة النفسية كتولي ضروريه. Les spécialistes كيستعملوا وسائل بحال cognitive behavioral therapy، cognitive processing therapy، اللي تثبتوا بان كيعطيو نتائج ايجابية باش نعالجوا اطار الخوف وال trauma. الفكرة هي بان غادي نحاولوا نقصوا رد الفعل ديال الخوف في الجسم، ومن موراه نعطيو الدماغ رواية امنه جديده. واهم حاجة قبل ما نسالي، الا كنتو محتاجين المساعدة ما تنساوش بان ما كاين حتى عيب انكم تشوفوا les spécialistes. تهلاو.